حور، ليه تسوي هيك؟ ليه تتجاهلين يا حور؟ ما تجاهلك يا نايف، انت اللي تتصرف كأنك جاهل ولا كأنك ولد الشيخ قبلان اللي مسيط بين العربان. يا حور، انا وش سويت لك؟ انا احبك، يشهد علي الله اني احبك. المحبة من الله، وانا عدك مثل اخوي، ليتك ترزق بحب ثاني. مثل ما قلتيها يا حور، الحب رزقة من الله وانت رزقتي. حسك عينك مرة ثانية تقولي بحسبة اخوي. وش بلاك يا نايف؟ وجعتني والقربة زادت الحمل على يدي. هات القربة جاي وامسكي يدي، لا تحسي بثقل غير ثقل يدي. حور، يا حور، وخر عني ولا تستغل ضعفي. ودي اعلمك وش اللي يصير، بلا يتجرع على عيال الشيوخ. الفزعة يا سامعين الصوت، الفزعة اللي عرف النخا وسوى بيها. نبه، وصلت يا حور. انت يا ولد الراعي، ودك توقف بوجه عيال الشيوخ؟ وقف بوجه الخسيس اللي وده يقرب الدنية، وعد الله ما خلقه. عوذة، عوذة من هالشوفة. ليه؟ وليه هنهزم وانا ما سويت شيء؟ لكن هذا ولد الشيخ. وانا ولدك يا ابوي. ايه، انا ولدك وكلي فخر، وهذول الشيوخ حنا اللي صنعناهم وسوينا منهم طواغيت، لان نخاف يوم يدوسولنا على طرف. لكن حنا لزوم ما نخاف، معاش الخوف يهز الحر. وحنا يا ابوي طول ما حنا على صواب لزوم ما نخاف الا من رب العالمين. يا شيخ انت ليه تسمع منه؟ ليه حطه ند لي؟ شلون تساويني مع ولد الراعي؟ الراعي يا شيخ كان ضيف عندك، وما اشتغل راعي إلا لجل ياخذ لقمة عيشه بعرق جبينه، ما هو لجل يتعاير من قطاع درب الحريم. تدري إنه وده قص لسانك؟ نايف، وش ملاك؟ كم أدب وجودي؟ أنا يا شيخ من يوم وعيت عن هالدنيا وأنا أعد روحي واحد من عيال الديرة، أفديها بروحي وأحميها برمش العين. وانت يا شيخ، انت اللي علمتنا شلون ندود لذع عن المستغيث، وانا يوم سمعت احد ينتخي ما لقيت روحي الا رحت للبيت. ما كنت اعرف ولا كان يهمني من هو المعتدي ومن هو المعتدى عليه،